ماهر عواد، Lebanese Center for Active Citizenship بطرابلس. Training كثير حلو، انبسطنا كثير، الوقت مرق كثير بسرعة، ما ضجرنا. بولا كانت فعلا بتعقد، موفق، فعلا موفق جدا، اسم على مسمى. شكرا لكم، شكرا PACE، شكرا لكل اللي كانوا مشاركين بهال training، وان شاء الله more. في كثير نقط يعني ما كنا بنعرفها، بتعرفي يعني ما كلنا عندنا background اعلامي اما عندنا خبره بالاعلام. اخذنا hints كثير حلوين وكثير مهمين تا نحسن تعاطينا مع الاعلام وتنظهر بافضل صوره ممكنة، وتعلمنا كيف نعمل press release.